هيدا؟ بما انه ميلا اللي طلبت الاكلة فلازم اعمل لها اياها، وميلا من عشاق ال seafood مثلي. وهاي الوصفة مش اول مرة بحضرها، بس كل مرة بحضرها بطريقة شكل. هاي المرة بكيس ال seafood رح احط بس قريدس، رح استعمل قريدس جامبو. بدي افرم البصل، انا عندي هيدي المفرمة اخدتها من متجر تيك توك قبل ما تسألونا. يا لهوي يا لهوي. هلا بالطنجرة رح احط كل المكونات وبعدين رح احطها على النار، تقريبا نفس ال procédure يعني ما حيفرقوا. بدنا قطعة زبدة، مقصود تركت لكم الكواليس. حنحط البصل اللي فرمناه، وعنا سنان توم مهروس، اكيد البهارات بدنا فلفل اسود، ملح، بهار روبيان، فلفل ابيض، وبابريكا رجعت ضفتها، وعنا soya sauce. Okay. بنحط الطنجرة على نار وسط، بندبل المكونات تيدبل البصل، تدوب الزبدة طبعا. وهلا رحت ميلا تجيب معجون البندورة تنضيف معلقة. بعد ما قلبنا معجون البندورة معهم بنضيف حليب او كريمة الطبخ. انا ضفت حليب، فيكن تضيفوا اي نوع بدكن اياه. يغلوا المكونات سوا ويصيروا بهيدا القوام، بيكون صار جاهز الصوص عنا. اكيد بنطفي النار. وهلا بكيس الفرن الحراري، هيدا كيس فرن حراري بيجي خصوصي لانه في احيانا الناس بيسالوني عنه، تلاقوه باي سوبر ماركت بال part يلي بيكون فيها النايلون وهالخبار. بضيف الربيان المنظف وبعدين بنحط معه، انا حطيت هيدول الذرة بيجوا مسلوقين هن مفرزين، وضفت كمان فطر fresh. الفطر هاي اضافة هيك من عندي لانه لقيتهم عندي بالبراد صراحة، ما إلي عوايد حط فطر كتير يعني، بس انه طيبين بيعطوا طعمة طيبة. وبعدين منضيف الصوص يلي حضرناه، بنسكر الكيس، نخلطهم طبعا، بنشيلهم على الفرن. شغلت الفرن بس من فوق لمدة 25 دقيقة على درجة حرارة 180. والرز طبعا بنعرف كيف نحضره. كل شي صار جاهز، قدمتهم مثل ما بيتقدموا بالمطاعم exactly. ميلا يلا. ايوه ايوه ايوه، بسم الله الرحمن الرحيم. يعني بدل ما نروح على المطعم جبنا المطعم لعنا انا وميلا على البيت، وبلمساتنا الخاصة للطبخة ونفسنا، وطلعت كتير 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 طيبة. هاي الوصفة مش بنصحكن تجربوها، بقلكن ضروري تجربوها، أكيد لازم تجربوها قد ما هي طيبة. هون شوي نقصت من المي لأنه اكتشفت إني منقية صحن شوي صغير. بعطيها 100 من 10 قد ما طيبة والطعمات جاية يعني على القد. وأنا وميلا كتير انبسطنا فيها، خصوصا إنه بهيدي الطريقة. فيكن تعطوني أفكار تحت الفيديو بال comment شو ممكن نجرب كمان شي أكلات أنا وميلا هيك تكون وصفات مطاعم فخمة. هيك. يلا يامي يا شيماء شو طيبين. يلا بس شوي شوي سخنة، امسكيها هيك. يلا.